شوفوا ما شاء الله تبارك الله، بابا توا يعملنا في بلاتو الحوت بعد ما طيبنا كسكسي باللحم. بابا في عروساتنا ما شاء الله تبارك الله لازم يطيب لنا plat الحوت. واليوم هذه يقول لها تشوله صفرايه، شنو نقولوا لها؟ ما شاء الله. شوفوا الحوت تو باش نزيدوها البصل، باش نزيدوها البطاطا، باش نزيدوها الطماطم، باش نزيدوها الثوم. كيكا بابا ما شاء الله. شوفوا بابا ما شاء الله، والصوص هذه spéciale نتاعو، كتبوا لنا في التعليق باش نهبطوا لكم الوصفة نتاعها. شنو جاي هو مازال ما جاش. D'accord, ouais, donc. لا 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 البديات. بالك نمشي نفطر مع بعض. اي message. للدين شنو؟ حطيت لهم يما ثلاثة. ايه بكلمه يعطيهم لك.